اسكندار في حاجة غريبة بتحصل. حاجة غريبة ازاي؟ كاميرات محل عنتر الحلق مش شغالين، أكن حد فاصلها. يعني ايه أكن حد فاصلها؟ حتى الانذار ما ضربش. جرب تاني كده؟ والله عملت كل حاجة ولا كاميرا فيهم شغالة. لا كده بقى في حاجة شمال بتحصل. انجز يلا بينا على هناك. يا اشرف ادى الغفره والمماحص بسرعه. في ايه في ايه؟ حاجه شمال بتحصل جوه. يا اسماعيل يا حسين يا عبدو يا محمد تعالوا بسرعه. انت روح من هناك وانت روح من كده. اصبر يا عم لسه ده.